السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم أينما كنتم وأينما وجدتم وطاب يومكم. نبداو من انتهينا الموضوع السابق. نبداو بمدرب تنزانيا عمروش الجزائري، وبالأمان صوفيا التي أهانت الأفارقة وتكلمت بدون أخلاق وبدون احترام للبلد الموجودة فيه. عمروش تقدم اللجنة التأديبية على الكلام اللي تفوه به تجاه الكاف. أما الجامعة المغربية أو لقجع ما سامعينش به كيف كيقولوا هما الجزائريين. امتثل أمام لجنة التأديب، العقوبات مازال ما تفصحش عليها. صوفيا يكفيها ما خرجت به المدونة الإيفوارية، والتي لقنتها درسا في الأخلاق وحسن الجوار واحترام الغير. أهانت الأفارقة، قالت بأنهم في العصر الحجري، ولكن لقيت ما لقيته من الإيفوارية. تشوفوا الصورة ديالها وممكن تدخلوا وتسمعوا الأدب والدرس اللي لقناته لها. هذه من جهة. ندخلوا للفرحة ولا ندخلوا للفوز ديال المنتخب المغربي. انتصر المنتخب المغربي بثلاثية نظيفة بأقل مجهود وأقل تكلفة، وبحرفية وجدية واضحتين. هذه مقابلة وجه فيها المنتخب المغربي إنذارا شديد اللهجة لكل الناعقين والمشككين وسط أجواء مناخية صعبة. وصلت درجة الحرارة إلى 31 درجة ونسبة الرطوبة إلى 75%. كذلك أعاد المنتخب المغربي بعض الكبرياء للمنتخبات العربية المشاركة في هذه الدورة، والتي بعضها انهزم وبعضها تعادل، ولكن نتائج لم تكن مفاجئة. فالمفاجأة هو من تعادل كان عليه أن ينهزم، ومن انهزم كان عليه أن ينهزم بحصة عارضة. والتأكيد للمنتخب سيكون في المقابلة الثانية إن شاء الله. نقطة قوة المنتخب المغربي هي في قائد السفينة وليد الركراكي، الذي جعل النجوم ينسلخون أو يخرجون من عباءة النجومية إلى أن يعتبروا أنفسهم لاعبين عاديين جديين، يبللون القميص، يدافعون على راية بلدهم. هذا هو نقطة القوة في المنتخب المغربي، زائد بنك البدلاء الذي لا يقل أهمية على اللاعبين الرسميين. وحظ موفق في المقابلات المقبلة إن شاء الله.